زين زين زين. وين كانت لنا بالله؟ ما شاء الله. عبد عبد عبد. ايه بعد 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 بعد. ايه منا منا، تعال تعال. هذا وين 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 وين؟ لك ايش تسوي؟ عمال تسوي. جوال البوري صعد لي. شنو انا جاي اغسل السيارة ولا جاي اغسل اني؟ كافي. يا لواء، لك جاي اغسل السيارة، جاي اصبح لك من الظروف لك راشد. قوة الشقة وبلد، كل من يشوف شغله. تادي هو النقاني، والله مو اني، انا ايش علي؟ حماني بس الزمك ناموتك كنت. تالي يعطون كل من يجي قام يصيح علي. انا بطلت بعد قاعد مالتك، هذا مالتك اخذه. انا بطلت، انزل ارجع اتخبل. اخونا بطلت؟ اني بطلت. هاي شبيها؟ اقول تفتهم بالسيارات؟ شوية افتهم. زين لا تلزم البنيد، لا شغل. شوف شكو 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 بيه ما بيه. يلا. ايه شغل. وقف وقف. شغل. وقف. شغل. وقف. ايش تسوي؟ شغل. وقف. شغل. لا لا لا، وقف وقف. ما بخلت الدبات السيارة أول مرة، شو الشغلة هذه؟ شنو؟ شغل. لا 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 لا. ها؟ يراد لها دفعة. لا صار لك ساعة على شغل وشغل، تالي ما تالي قلت يراد لها دفعة، ادفع لها عاد شو. ادفع. ايه ايه. حجي انا خو ما اريد اناسبك، بس هي هاي الاصول، من واحد يتعرف على واحد لازم يسأله منين. كلهم ما يصدقون، مو بس انت. ما يصير، لازم تعرف منين ومن ديرة. اني اول ما وعيت على الدنيا شفت نفسي بالمستشفى. شو اسمه ما كاتبين؟ كيف دكتور؟ ما عنده حرارة؟ ولا كسر. سوي له ورقة خروج، ليش مقفل هسه؟ اول دكتور. شو اسمك؟ انا وين؟ حمادي بسرعة. خوفني، شو اسمك؟ حمادي. حمادي. ابوك؟ سيد حمادي. سيد ماكو. حمادي حمادي، شو ترى ابوك لاعب يعتز باسمه؟ المر بقصة ورقة الخروج. حجي حمادي. حجي ماكو اسمه ثلاثي. حمادي حمادي. ايه خبر نفسك خبر نفسك. والله ما دا اخبر نفسي. طبعا وين لاقيها؟ اكل ونوم يا مالك نوم. وانا شو مسوي حتى تطردوني؟ بابا كنت ما ادري طبعا اهلك طبعا. ام اهلي وين؟ شو بدي انا يعني؟ اطلع برا. لا ومن طلعت من المستشفى لا اعرف احد ولا احد يعرف. ليش شنو ما رجعت لاهلك؟ اقول له انا اسمي ناسي النوبة اهلي. زين وما عرفت من وداك المستشفى؟ المضمد قال لي لاقيني بعربانه مال تراكتر داعمها لوري، الصخله ميته واني خربان. زين وش قص لك على هاي الحالة؟ سنين ما خليت شغله ما اشتغلت، صانع اوتجي بالعماله حمال، لكن حظ ماكو. وين كنت؟ والله اشتريت لحم ودجاج وبيض وغسلت السيارة. ما تشبع؟ الكسر، شفت الناس تشتري واشتري. هذا شو بعد هذا؟ عمالة. مرحبا عمه. هلا. ايش بيه؟ هذا منيح. فقير جبت يساعدني، تعرفين ما بقي بحيل بعدين. عمالة نظرة نزلها نزلها. شو هذا يبينه؟ لا. بس ده. ها يابا. بابا ودي الغراض المطبخ. الله يساعدك. هلا بنتي هلا يلا. بسمة هيا. ايه هاي تسوي؟ هاي امك؟ يابا المستشفى وين صارت؟ وصلنا وصلنا. استعجل يا يابا استعجل. ايه هسه بدنا ننقلب ونموت من ورا هذا الشنطلي ميت بطن امه. يما لا تحكين على حمادي. خطية. مالي مالي. منو؟ حلو. منو؟ كيف؟ هاي ايش بيك؟ هذا وين صار؟ هذا وين راح؟ حمادي وين صرت؟ انا هنا. وين هنا؟ اطلع خلي اشوفك. مو اخاف اتبلل. هاي انت واقف هنا وانا صار ساعة ادور عليك. ليش؟ عمي رايدني؟ تعال تعال، هاي شنو؟ دومك كلها ماي. كلها من وراك. أني بردانة. الزمي البسي السترة مالتي. وانت تبقى بطرق الدشداشة؟ نلبسها سوا. بعدك بردانة؟ عادة الحجة تدفيني تلفق بي. هو منو البردان؟ انت اخذتي كل الدفول عندي. أويلي لو شوفنا أمي. شي يجيبها هنا؟ تخاف تتبلل. هسه تستبردين. تخاف علي؟ ما دام المطر قل انزعي هدومك المبللة ولبسي السترة. هذا عزاش فتنة، تريدني أظل بطرق السترة قدامك؟ انت شو عليك بيه؟ انا اروح هناك. وقت راح تفتهم. ايش بيه؟ حبني وانا ما ادري.